عشان نلحق، والله الوقت قام يسرقنا. في المرحلة سابقة ذكرتم طالبتم برحيل تبون رئيس جديد، رئيس حكومة جديد ونهج جديد وحكومة جديدة. حملتم شعار ارحل يا ناصر. الآن في هذه الأيام يبدو أن هناك تنسيقا أو أن هناك تنسيقا بين المعارضة وبين جابر مبارك، لذلك لم ترفعوا شعار ارحل يا جابر مبارك. هذا الكلام يطرح بشكل مستمر، اعتقد انك قريته وطرح عليك. ليش ما رفعتوا شعار ارحل يا جابر؟ بجيك على شعار، بس ان اللي يتكلم ان هناك علاقه بين جابر مبارك وفي تصريحات لما قلت لك يضرب الشعبي كمكون من مكونات المعارضه، لما يقولون جابر احمد السعدون في تصريح نسبوه لاحمد السعدون زور بهتان ان خذلتنا يا ابو صباح. لا، ما احمد السعدون ما يقول هالكلام. وجابر المبارك احنا تعاملنا معاه في المجلس في 2012 المجلس المبطل الاول، لان احنا رفعنا الشعار حكومه جديده ورئيس وزراء جديد ونهج جديد. وفي مجلسنا المبطل الاول كل مشاريعنا ماشيه، ولا كان جابر يقول شيء، ولا كان يعني الصوره اللي مصورينها ان المعارضه علاقتها بجابر مبارك، ما لنا علاقه فيه، ولا جابر مبارك اللي يقدر يتحكم بالمعارضه. لكن سكت لان الشارع كان يطلب منه. احنا على ثقه ان جابر انعكاس الناصر محمد، يمكن ناصر محمد افضل منه، عنده مؤهلات علميه وعنده لغه وكذا، لكن جابر ما عنده شيء. بس سكت لان الشعب الكويتي كان يطالب اقرار الاسراع في اقرار التشريعات. لكن انا قناعتي ان جابر المبارك نفس ناصر محمد، لا وازيد عليك، ان مو عندنا الان ما نقول ارحل يا جابر فقط، نقول ارحل يا جابر وارحل يا مرزوق، لان هذا انعكاس لذاك ومرزوق انعكاس لخاله. ترى نفس التوجه، ولكن نعم نفس التوجه نعم، لكن مرزوق قضيته معروفه وتنصل من قضيته الاساسيه، هو الان قاعد يغرد خارج السرب عكس قناعات مرزوق اللي كان يطرحها من 15 سنوات. مرزوق اليوم ما هو مرزوق امس. في النهايه ما همني مرزوق ولا همني جابر مبارك، لكن انا اعتراضي ان لا تقول ارحل يا جابر وارحل يا مرزوق وتضع نقطه، لان السلطه قادره تتعامل مع هذه الشعارات، ما انت تعاملت في السابق وتقدر تتعامل في المستقبل. يروح جابر مبارك يجي صباح الخالد، يروح مرزوق الغانم تجي شو اسمه يجي نبيل الفضل، ولا تجي صباح الهاشم. فهم عندهم قدره في التعامل مع هذا. لذلك انا ما اقول ارحل يا فلان وارحل يا فلان نقطه. هذا شعار طرحناه في السابق، نعم كان استحقاق في المرحله السابقه، لكن المرحله الحاليه جربتوا على ارض الواقع لقيتوا انه ما ينفعكم. عشان بنتقل لسؤال اخر، الخطاب السياسي ابو سلمان، الخطاب السياسي الان تعدى مرحله ارحل الى مرحله اصلاح سياسي شامل يتطلب تعديلات دستوريه تسمح بالحكومه المنتخبه. انا بروح له بعد شوي. السؤال الان عن